الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ الو سي ناجي. ها اجلس، شفما؟ سي ناجي يا وسي، حكاية الفيزا نتاع فرنسا تحلت. ها كيفاش يجلس؟ وزير الخارجية الفرنساوي قال لي فرنسا ترحب بالمواطنين نتاعنا الكل، و90% من اللي يطلبوا فيزا باش ياخذوها. ها يجلس، هذا خبير باهي. توا اول congé نبعثك لفرنسا وكذا. ربي يخليك، ربي يخليك سيد الرئيس. Au revoir. Je vous parle d'un temps que le moins de 20 ans ne peuvent pas connaître وكذا Montmartre ce temps-là، فهمت الله؟ واصل ناجي، ياك زايد لك في النوار الى بيس. يا بوشوشة، توا 90% من المواطنين كي يقدموا فيزا لفرنسا مش ياخذوها وكذا. بالرسمي سي ناجي؟ يسي مينيون ميتيرون. يا بوشوشة، هكا presque العباد الكل تجم تمشي تتفرد وتبدل الجو وكذا. شنو هي presque 90%؟ الشعب الكل يمشي. تيجي يقول لك انا مثلا 90% نجي، يعني 100% نجي. اش فما يا ناجي؟ يا دوحة سلكناها مع فرنسا. اش بيهم ما عادش باش يحتلونا؟ لا يا دوحة، اما توا العباد الكل اللي باش يعملوا demande نتاع فيزا مش يعطيوها لهم وكذا. يا بالحق هذا خبير باهي ويعمل 66 كيف. اي ميلا خليني نمشي فرح اخواتي. شنو مش تعمل وكذا؟ انا اخواتي وعدتهم من قبل كان انت شديت رئيس جمهورية باش نبعثهم الكل في voyage، وتوا جات الفرصة المناسبة باش نبعثهم. يا دوحة مش تبعثهم الكل؟ اي. مالا كمل وصيهم باش يدبروا خدمة غادي وما يرجعوش وكذا. نعم بالله هكا يا ناجي. اي تحب نحلف عليك تو؟ لا يا دوحة نفدلك، كان تحب انا تو نعطيهم مصروفهم زاده وكذا، مسابي العزازك راه وكذا. صحيت. أشكون الرئيس؟ والله باش يخليوا عليا بلاصة كبيرة. يا دوحة تيجي متين ويرجعوا. أول مرة نحس في روحي عملت حاجة تفرح، ربي يخليك ليا يا عزيزي. يا دوحة راك مرتي الغالية، واللي يفرحك يفرحني، واللي يبكيك يبكيني وكذا، وجورج وسوفك الغنيات. حلو كذا. سناجي خلات يا سناجي. شفما زاد فجعتني؟ سناجي نسيبك الكل شدوهم في المطار. علاش شفما؟ ما تخليش يهربوا في الزطلة وكذا. لا سناجي حكاية أخرى. يا والله مصيبة، فهمت الله. هات التليفون، شفما؟ الو يجلس، شفما قل لي. Oui madame. شفما يا أخي؟ مدام اخواتك الكل توقفوا في المطار. نعم توقفوا في المطار. خواتي أنا فتحية مرت الرئيس يتوقفوا في المطار. مدام أعرف السبب علاش قبل. علاش؟ خير إن شاء الله. مدام يحبوا يمشوا لفرنسا من غير فيزا. اي ما هو نجي قال 90% يمشيو. اي مدام اخواتك طلعوا من 10% المتبقية. اشوف فيك يوم اللي انت عملته فيا وكذا. اشوف فيك يوم يا ناجية، هاني باش نوريك ال tour Eiffel من فوق السطح. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟